Hello، شلونكم؟ اليوم انا راح ابلش الفيديو واريد اقول لكم انه احنا هسه اليوم اول مرة بياس مول بابو ظبي، وراح نروح نشوف محل جديد اسمه ترايانو. وصراحة كلش متحمسين نشوف شكو بيه. وهسه احنا حاليا بدنا ننتظر فوفو اجى ولا بعده؟ لا، بدنا ننتظر فوفو اللي دائما متاخر. فرات ورامي وروى كلهم جايين، وهاي ديما قدام، بس وهاي ديما، هاي ديما اعمل نفسك ميت ما تعرفنا. دائما قاعد خليني اراويكم ال look مال مينا اليوم. طبعا مينا ال look مالتها اليوم برجوازي. اني اكره ما علي البس كعب بمول، مو مشكلة، بس اليوم لابسه كعب ومتكشخه على مود فرات ياكل راسي. My favorite، طبعا اقول لكم شغله، my favorite eyelashes pinky gold. انا usually ما احط eyelashes، بس when I want to put I usually put pinky gold. كلش شيء natural، I really like them. ايوه اخيرا خلصنا منك. هاي تنسد ما تنسد. هاي ال waiting room، ال waiting private waiting room. اي غير نعرف من هي. ما ظل ميك اب ما جربته. مثل ما شايفه اجتي ما بقت فشي. هذا this one is lighter. ملتهين بالصور. تبين وجهي انا هسه دقت طويل. اشو اعرفكم على دانا. ما اريدك وفختها كلش. شلونك دانا؟ عرفي نفسك على الجمهور. انا دانا هاشمي. I'm a personal stylist. Wow. وانا من العراق. شو رايك بال look مالتي؟ الله كيكة؟ I only work for girls, sorry. ها okay good to know. اوه لك هاي ايش طالع؟ لك لا لك هاي ايش طالع تخبل. شو اخبارك حبيبي؟ شلونك؟ بدي احكي لكم عن ال look تبع فوفو اليوم. Double color tie. This is to improve، يعني this to show the strong character and this the emotional character. راح تمشي ويا الجواري؟ السعيد. شوف الجواري. امشي الجواري. امشي الجواري. ما ادري خطيه ما عنده قماشة زيادة طويل البنطلون. اعرفكم على افضل شباب تقدرون تتعرفون عليها بالامارات. هذول كلهم موجودين بفيديو واحد. ابو الخطوبة، ام خشم، ام الاكل، فرات ابو خشم، دانا ال character الجديد بال vlog مالتنا، ورامي اللي عمره ما يحكي بالفلوجات، كلهم متجمعين اليوم هناك، كلهم. You can see even like the patterns on the floor like this. I remember like when the whole team That's like they went to Greece to find like this kind of stone. Marble and everything. It's my new best friend. Huh? You're my new best friend. Really? صديقي الجديد. ليش؟ ما ادري. طيب حلو ومثقف cute. ليش؟ انا وياك نفس الطول. برجي برج ايفل. Where are you? شو تتوقعين؟ Where are you يمك؟ Where are you? Capricorn. واحد ذاك ايش طوله؟ عيد ميلادك كان بشهر واحد. باكر عيد ميلادي. لا والله happy birthday. Thank you. شكرا. سارة in the vlog. By the way سارة تحكي عربي صح؟ مرحبا. بعد لكم ماكو. They have their product in their boutiques. So you won't find like احكي لنا. ترى المكان فظيع، مكان فظيع، التصميم، الماركات المستخدمية خرافية، يعني كل شيء حلو. What is this؟ واحد من عندنا يروح عليها. هاي تحطينه عادي قبل ولا بعد عادي. ورا ريوق. حط لك اياه. ماري ليش تبيعني؟ ليش زعلانة؟ انت my best friend، you should only be with me. اي ليش؟ مو غير تشتاقي لي شوية؟ ارجع لي بعد 10 دقائق. طبعا ما اتحمل، لازم اجي اشوف الشيف شنو جاي يسوي. اليوم راح بقلب الحدث راح اراويكم حتى الصلصه شلون يحطها. مستلمة تليفوني وتجاوب على كل الناس اللي كتبوا لها. ولا كلهم واحد واحد، حتى على قرايبي. احبك هواية هواية. ما في صدق. لا بوسات من شنو رايك بالاكل اليوم؟ اكل رهيب، جنن يجنن، مفاجأة يعني فظيعة. هسه بعدنا بالزلاطات بس. What do you think? Amazing. غير عالمي. Yeah. جد والله. إذا تشوفون عندنا linguine pasta with mushroom and truffle oil. وش راح نسوي بيها؟ أول شيء تزق الكاميرا بتشيل المرة 16,000 مليون. ايه. ايش راح نسوي بال linguine pasta؟ شلون راح نضربها؟ Produce pictures, that's all I care. What is better? I tried to something really really nice. No. Happy birthday to you. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. And happy birthday to you. Thank you. Thank you. Thank you. Happy birthday. Thank you so much. Thank you. Merci. Wow. Thank you very much. Thank you. Thank you. Amazing. Thank you very much. Thank you. خلصنا الأكل وهسه راح يشتغل المباوس، واحد يسلم على الثاني، واحنا راجعين إلى دبي مع الشباب الطيبة، وما راح ننسى هاي القعدة الحلوة ب La Pâtisserie des Rêves، وننصحكم إذا أنتم مو بعيدين من هنا إنه تجون تجربون الأكل مالتهم فظيع.